هذوك الفريه الجمله. اغلبيه ديال الناس كتقلب على السلعه رخيصه، اغلبيه ديال الناس كتقلب على باش تاكل طرف الخبز من خلال السلعه اللي غادي تقدر تشريها وتعاود تسترزق منها، سواء في الاسواق الاسبوعيه او تعرضها على المحلات ديالها. فكيف ما كتعرفوا ان شاء الله غادي نتكلم على اهم التفاصيل اللي كتعلق بهذا السوق اللي كيبدا تقريبا ما بين 2 ونص وكيسالي ما بين 5 ونص حتى 6. غادي نتكلموا السلعه منين كتجي وشكون هما هذوك الناس اللي كيعمروا هذاك السوق. وهنا في نفس الوقت غادي نتكلم على واش فعلا غادي نقدروا نلقاو السلعه اللي ممكن ناكلوا منها طرف الخبز، وشنو هما الحوايج اللي ممكن نقدروا نحترسوا منهم باش ما نقدروش اننا ناخذوا السلعه اللي هي فيها الديفو. فخليكم معايا. كاين جمله دايرين 500 وكاين جمله 12 بعد 18 دايرين 700. الفريه اللي تجي الشمال زوينين. اولا قبل ما نبدا كنشكر الناس اللي تفاعلت معنا عبر الصفحه الفيسبوكيه، وبها ان شاء الله رجعنا للقناه باش نحاولوا دائما نجيب لكم ما هو جديد. وشكرا الناس اللي كيتابعونا والناس ايضا جداد، مرحبا بكم. فكيف ما كتعرفوا كراج علال الساحه ديالو اللي كتعمر الوقيته ديال ما بين 2 ونص حتى ل 5 ونص تقريبا 4 يلاه كيعمر السوق. هنا الوقيته الا باغي تمشي للكراج خصك ضروري شويه من الاحتراس. شنو هو الاحتراس؟ نبداو به هو الاول، لان مادام غادي لذاك السوق والا باغي تشري السلعه ديالك غادي تدخل السوق دير راسك ولد البلاد ودير راسك ولد السوق، ماشي دير معاك شويه ديال المال وغادي كتفتف بلاصتك. كتشوف السلعه ماشي اول خطره دخلتي للسوق بانت لك السلعه تلحيتي فيها عينيك، لا كتقلب بخاطرك وكتشوف الناس اللي كتشري وفي نفس الوقت كتسمع الثمن اللي هو فيكس. راه تقدر تمشي انت تشري تسمع الثمن ب 40 درهم يجي واحد وراك ياخذها غير ب 25 درهم. دونك هنا هذوك الناس اللي كيعمروا لذاك الاسواق الاسبوعيه باش نهضروا عليهم هذوك كيكونوا عندهم المعامل. وكاينين ناس ايضا بكثرة ما عرفوا ان هذاك السوق كيعمر وكيجيو فيه الناس بزاف، ما بقاوش الناس ديال المعامل كيجيو وكيحطوا السلعه، ولاو الناس اللي كيعاودوا يشريو السلعه من عند الجمال اللي هو عنده المعمل باش يعمروها في الطوموبيلات ديالهم ويمشيو لهذا السوق، لان عارفين جميع الاماكن ديال المناطق ديال المغرب كيتكب لهذا السوق. دونك يعني خصني ضروري نحاول ناخذ شويه الاحتراس بالنسبه للسلعه قبل ما نبغي نشري حتى نشوف الثمن اللي هو فيكس باش نعرف راسي غادي ناكل طرف الخبز. لان الا لقيتي السلعه تباعت تيطلب فيها 40 درهم مولاها، يلا سولتي انت جا واحد موراك يقدر ياخذها ب 25 درهم، لان حيت يلاه بادي خصك تكون حريفي. وهنا باش تولي حريفي خاصك تدور السوق، مشيتي مع 2 ونص 3 ونص يلا الناس يحطوا ودور السوق وشوف اخي واحد نص ساعه ساعه غتعرف الثمن، جي تقدى السلعه ديالك اللي هي مطلوبه اللي باغي تاكل منها طرف الخبز. بالنسبه للسلعه هي موجود كل الخير، من البيجامات من الجلالب من السراول من الكولونات من الملابس كامله اللي حليتيها عينك غادي تجبرها في هذا السوق. غير واحد الحاجه هو كل بياسه كتشريها خصك تقلبها ضروري، يعني عينك ميزانك، وفي نفس الوقت كتعرف بنادم على انه ولد السوق بياع وشراي. هذاك اللي كيبيع لك كتعرفوا بلي انه دائما كيكون كيتواجد في الاسواق. خليني من داك الناس اللي كياخذوا السلعه مصولديه وكيعاود يديرها على اساس انه غيبيعها لك بالجمله، انت كتشوفوا بلي انك غادي تلقى فيها طرف الخبز لحقاش دار الثمن انه رخيص. ديما قلب على السلعه اللي هي جديده، لان كل ما كانت السلعه جديده كل ما خلات لك الخبز. راه كاينه السلعه اللي كتاخذها كتبان لك انت شفتيها مثلا في شي سوق عجباتك، انت قلتي راه الثمن رخيص، الا شديتها وديتها للبلاصه اللي غادي نقدر نبيعها انايا غادي نقدر نربح منها. فشحال من وحدين خداو السلعه لقاوها في هذا السوق اللي هو الليلي كيجيبوا العمال من هذه السلعه اللي هي مصوديه كيعتبروها على انها جديده، تيقلبوا غير على الناس يلاه بادين. فمن لما كتشري انت السلعه كتمشي باش تاكل فيها طرف الخبز كتلقى راسك حتى واحد ما كيسول فيها او كتبيعها بالراس المال ديالها. هذا خطا كبير خص الانسان ما يحاولش يوقع فيه. فبالنسبه للسلعه دائما قلب على جديد، مادام انك كدير فراشه، وكل ما كانت حاجه جديده كل ما خلات لك واحد الرباح ما بين 25 30 درهم حتى ل 15 درهم. حتى الا صورتي 10 درهم في البياسه
ما فيها باس. المهم الانسان كيتعلم بشويه بشويه. هكا الانسان الا باغي يولي تاجر، لان شحال من التجار الكبار راه بداو من الفراشه تكونوا، ولكن باش تكون من الفراشه راه صبر، وباش صبر عرف السلعه منين غادي يقدر يجيبها. هنا تكلمت لكم على هذا السوق اللي هو كيعمر ما بين 2:30 حتى ل 5:30. بالنسبه للقضيه ديال الكريساج، ما الكريساج لان كنسمعوا الناس كيهضروا فيها بزاف، فعلا ممكن يكون الكريساج، لحقاش انا دائما كنمشي ما بين الاربعاء، عمري ما مشيت السبت، مع العلم على انه كيعمر الاربعاء وكيعمر السبت. غير انت ملي كتمشي كدير واحد يعني عينك، فهمتي، عينك على جيوبك، وفي نفس الوقت كتقدم، ماشي تبقاش هابط على السلعه انت كتاخذ ودير يدك في جيبك ما على فلوس لا والو. جا سولك شي واحد الساعه راه غادي تقلبوا في البلاصه، خويا ما عنديش الساعه. جا سولك شي واحد هاد البياسه واش خاصك، قول اخويا تقدي داك الشيء اللي خاصني. هاكا بهذا سؤال جواب سؤال بلا ما تطول مع بنادم. وفي نفس الوقت 5:30 ما تنتظرش حتى 5:30 ولا 6، راه ما كيبقى والو. شوف البياعه اللي كيجيو من اماكن البعيد راه ملي كيطيحوا على السلعه كيهزوها، بانت لك انت في هذيك السلعه زوينه انت طايح عليها وهزها، فهمتي، هز 6 بياسات 5 بياسات ما تيهمش، لان ملي غادي تضرب دوره وغادي ترجع تقلب على ديك السلعه هي النيت ما غاديش تجبرها. دونك هنا غادي تقول راسك تقول بشي، وخاصه الناس اللي كتجي بعيده كديبلاصا من المدينه للمدينه باش توصل لهذا السوق، خاصها تجي بكري شويه باش تاخذ السلعه ديالها. عاد غادي نهضروا السلعه اللي كتباع بالديطاي وكيعتبروها الناس على انها جمله، وكتكون ما بين 10 حتى يعني من هنا ل4 العشيه. ان شاء الله غادي نخصصوا لها الحلقه ديالها. فحاجه اللي بغيت نقول، كاينين الناس اللي صراحه كيعجبني فيهم، هو مجموعه ديال الشباب ولا يعني جميع الشرائح، سواء امراه ولا راجل ولا كيفما كان من النوع ديالو، كيجي من شي مدينه وكيخصص هذاك اليوم الاربعاء بالضبط، كيتقدى السلعه في نفس البلاصه ما بين 2:30 ولا 3:30 ل 5 و 6، كيمشي يفطر في نفس الوقت كيمشي داك الجانب ديال الكراج للعلال، هذاك الجانب اللي هو كتشوفوه امامكم. يعني في داك الجانب كيحطوا الناس ما بين 8:30 حتى ل 12. مع من كيبيعوا مع الناس اللي اصلا ولاد، يعني ولاد الدوار مثلا، ولا ولاد الكازا اللي هما قريبين من الاماكن ديال الكراج علال، فكيقولوا على ان السلعه اللي كتكون في الجانب ديال الطريق كتكون رخيصه. يعني الانسان كيمشي كيتنزه وفي نفس الوقت كياخذ السلعه، لان هذوك الناس الدراوش كيقلبوا غير على 10 دراهم 2 دراهم 3 دراهم كيقنعوا بها، ابار على هذوك الناس اللي غادي تمشي عندهم المحلات اللي هما ايضا غادي نخصصوا لهم الحلقه، لان هذوك مول المحلات ايضا فعلا هذاك كارت فيزيت اللي كتاخذها راه غالبا هذاك السيد غير خدام مول الشي، ما كتلقاش على انه شاد المحل. مول الشي يا اما كتلقى عنده شركه، يا اما كتلقى عنده شي معمل كبير كيوزع لهذاك الجمال اللي كيعاود الجمله الثانيه. وهنا ايضا كاينين بعض الجمالين اللي كيديروا فرزيات، لما كتمشي تقدى من عنده كتقدى عنده ديما راه كيعطيك الثمن زويون، وكتقدى عنده مره راه كيعطيك الثمن ديال الجمله الثانيه اللي كيربح معاك فيها. كيف ما تكلمت على هذه الحلقه، ان شاء الله غادي نخصص الحلقه ان شاء الله نصور لكم من بلاصه لبلاصه، نحط لكم الارقام ديال الناس اللي موثوقين اللي فعلا كنتقداو من عندهم سنوات وعارفين انهم عندهم المعامل وفي نفس الوقت يعطيو الجمله الاولى. غادي نوضع الارقام ديالهم ان شاء الله بحول الله. وما تنساوش الجيم ثم اللايك وتبارطاجيو مع الاصدقاء باش دائما نجيب لكم ما هو جديد، والله يسهل على الجميع. السلام عليكم.